سيدنا السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على وايت بيرز جيمين شانل من لا سيري ديالنا ديال دراغون ايج انكويزيشن. كيف ما تشوفوا فاحنا فين خلينا لوجو ديالنا في اخر مره، فاحنا كنا يلاه فقنا من مورا ما صدينا سميتو لا بغيش، وكنا مشينا في واحد الحاله ديال الاغماء اللي طويله، هادشي اللي تيبان من الطريقه اللي فقنا بها الى اخره. سو فوالا كتشوفوا ان قدامنا عندنا شي ريكومبونس على ما اعتقد، ممكن نفوي وهاد الصندوق هذا ونعرفوا شنو كاين. فوالا عندنا لوتيس دو لوب و الفيدي، جوج ديال لي بلونش غادي يعاونونا بطبيعه الحال في الكرافتين ديالنا، خصوصا ديال لي بوسيون، لان النباتات هادشي فاش كيليقوا. وعندنا اليغ شي تخربيقه. اوكي اوبسيرفاسيون دون باسيونت، دونك غالبا غتكون علينا باسكو حنايا هما المرضى اللي كنا في الاول عندنا ديك العلامه في يدنا، وكانوا حاطين تيراقبونا، ومن الهضره اللي كنا كانت تدور بيناتنا في الطريق مع سولاس، فسولاس كان كيهتم بينا فاش كنا في هذيك الحاله ديال سميتو ديال الغيبوبه، وكانت هذيك لا مارك عندنا في اليد جوست من مورا ما خرجنا من لابريش المره الاولانيه. كو كيلكان دو بلوس دوي كو موا برين لا روليف افون كو لا سيرفيفونت فوالا نيكسبير، فوالا لا سيرفيفونت هي البيرسوناج ديالنا. بريس دو نوت او كاو. اوكي jour 1 water respiration superficielle poutre trop rapide هي الدقات ديال القلب سريع، با دو رياكسيون ما كاينش استجابه، بيبي دي لا تي سميتو البؤبؤ ديال العين دي لا تي معناها انها سميتو انها في غيبوبه اللي عميقه شويه. دابري لو ماج سا مارك فيبر دو ماجي انكونو. اوكي جو بريفيري كون بوست ان تومبليي دوفون لا بورت اون نو سي جامي. اوكي اذا هذا هو اول رابور كان دار علينا النهار الاول فاش خادونا جوست من اللي خرجنا من هذيك لابغيش وحطونا في نقدر نقولوا انه اون كارونتين سميتو اللي كانوا حاطينا فيها، يعني واحد الحجز صحي. اوكي اذا غادي نحاولوا نخرجوا ان شاء الله في هذه الحلقه هذه، غالبا غادي نتليبيرو باش نبداو نديروا لي كات سكوندير كيف ما تكلمنا في الحلقه اللي فاتت في الاخر ديالها. سو هادشي اللي غادي نحاولوا نديروا ان شاء الله، غادي نحاولوا نديروا لي كات سكوندير. مي افون جو بونس انه كاين عندنا يمكن شي ميسيون اللي خصنا نمشيو نكملوها، قالك روتروفي كاساندرا دون لا شونتري، يعني خصنا نمشيو مثلا نديروا شي رابور فينال ولا شي لعيبه بحال هكذا. اوكي غادي نحاولوا نمشيو نشوفوا شنو كاين، ومن بعد فاش نتليبيرا وغادي نتكلموا على خاطرنا على شنو طرا في الاخر ديال الحلقه اللي فاتت واشنو كاين قدامنا. ليتس جو. اوكي هادشي اذا الاحترامات. اوكي اوكي اذا الناس من بعد ما كانوا تيشوفوا فينا اننا حنا المشابه به رقم واحد، فدابا ولاو تيحتارمونا ملي سدينا هذيك لابريش. اوكي هذا جو بونس كيت شويه فوالا اوكي اذا سمعتوهم تيتكلموا على اننا كوم ميم ليميتينا هذيك لابغيش، ما بقاش كدير بزاف يعني كتكبر، فحنا ستوبينا النمو ديالها. دابا ولات مبلوكيه الفوق في السما كتشوفوا عليه. اوكي اذا كاساندرا كاين هنا لداخل. لو شونسولي روديريك هو هذاك البوليتيسيان الخواف العطاي اللي بان لكم ديجا في سميتو في الاحداث اللي دازت لحد الساعه. اوكي ما كاينش هنا شي حاجه ممكن نفويها، هنا ما كاينش فوي. البرامل زعما ماش نقدوش نفويو. اوكي هيا فوي هنا. اوكي سانتور دو ديفونس ماجيك فوالا دو ديفونس ماجيك، شنو غادا تكون زعما ديال لو ماج. اوكي كتسمعوا شونسولي روديريك داوي من عوض الحيحه. شوفوا هاد الاكسسوار قال لك سانتور شنو تدير شنو فاش غادا تزيدنا نديرو فحال هكذا باش نعرفو. بلوس 2% في الديفونس ماجيك فوالا. اوبجي نيفو 10 ما عندهاش دي كونديسيون معينين باش تستعملها، دونك بخير فوالا غنستعملوها مباشرة. ذاتس جود فوالا. اوكي اذا تيتكلم على اننا خاصنا نمشيو لفال رويو. فال رويو جو بونس هي العاصمة السياسية ديال هاد الدولة هادي. اوكي لير ان كونتيك بور لي ديفان la lumière lui fera traverser dans la paix les voies de ce monde et de l'au-delà pour celles qui s'en remet au créateur le feu et son eau.
tout comme le papillon de nuit voit la lumière et s'approche de la flamme. Il doit voir le feu et s'approcher de la lumière. La voile ne lui... Ok, j'ai hâte de me battre le mouch. Souvent chanté en allumant un cierge par les personnes en deuil. Ok, il dit Ornier Tetrena ou la Wahed. أولا واحد الأنشودة الدينية اللي تتغنى في الوقيتة اللي كيشعلوا فيها الناس الشمع اللي هو السياج كيشعلوه فاش كيبغيو يترحموا على الموتى ديالهم. اوكي فوالا هذا هو البلان. شوفوا لي رناع واش شنو كاين لي ماتيريال. لي ماتيريال سمعتوا بزاف هذا لو مو هذا لي ماتيريال قد نسميو حنا لو ميتافيزيك او العالم الميتافيزيقا او لا ما وراء العالم الملموس. نقدروا نسميوه عالم محسوس او عالم خيالي او عالم غيبي. اوكي سمعتو بزاف سولاسي تتكلم عليه وتتكلم على ان هذيك لا بريش سي اون بريش دو لي ماتيريال. يعني هذاك العالم اللي كاين من موراها واللي كان تيكومونيكي مع العالم ديالنا حنا اللي هو لو ماتيريال العالم الملموس سي تي لي ماتيريال او العالم الغير ملموس. اوكي كار دو بوي لور دو روفون. اوكي هنا بغيتو تقراو شويه على لي ماتيريال شنو كاين فيه. المهم هنا هاد لي زيكري اللي تيكونوا بزاف شنو هو الهدف من موراهم. الهدف من موراهم اساسا هو انهم يعطيوك واحد الاحساس بالواقعيه ديال لو جو, لانك غادي تلقى مجموعه ديال الاوصاف ومجموعه ديال الكتابات اللي تتعطيك معلومات على التاريخ ديال المنطقه, كتعطيك معلومات على الديانات ديال المنطقه, على الثقافات ديال المنطقه, بزاف ديال الحوايج. كتعطيك مثلا حتى شي شخصيات معينين اللي هما صنصي انهم كان عندهم تاثير في التاريخ الى اخره. فانت فاش كتقرا كتستمتع وكتحس فعلا انك داخل في واحد العالم خيالي اللي بلوز او موان كومبلي. اوكي اذا كتشوفوا اننا كنفويو وغادي نلقاو حوايج مزيانين. عندنا 47 في الفلور, عندنا بود كوشار فوغيغ دو فينيك ولا فينيك, ممكن نطقها بحال هكذا, بيير دو سيربون. اوكي تو بروندر شي مهم بالنسبه لينا. جو سي با هذوك البيبان اللي بانوا لي لهي واش ممكن انني نمشي نفويهم دابا ولا تنكون مسالي. اوكي نحاولوا حنا ما نضيعوش الوقت نمشيو ندخلوا عند كاساندرا نشوفوا شنو كاين, باسكو بغينا نديروا دي كيت سكوندير في هذه الحلقه هذه فقط. اوكي ليتس جو انشيني لا جو فو كون لا بريبار بور سون بروسي ا لا كابيتال. نان فيت ريان ليسي نو. Vous jouez avec le feu, chercheuse. La brèche est stable, mais elle reste une menace. Je refuse de fermer les yeux. Ok, قال لك هو باغي يصيفطنا كيف ما قلت لكم الكابيتال هذيك الفالر رويو سميتها فالر رويو. جي في سكو جي بو هادشي اللي كاين. فو مو سوبسوني توجور توجور فو فولي مون ايد انكور. Donc je suis toujours une suspecte, même après ce qu'on vient de faire. C'est ce que vous êtes, assurément. Non, c'est faux. Quelqu'un a provoqué l'explosion au conclave. Quelqu'un que sa sainteté ne soupçonnait pas. Peut-être qu'il est mort avec les autres. Ou qu'il a des alliés encore en vie. Vous me soupçonnez, moi ? Vous, et beaucoup d'autres. Mais pas la prisonnière ! J'ai entendu les voix dans le temple. La divine l'a appelée à l'aide. Donc sa survie, cette chose sur sa main ? Tout cela n'est que coïncidence. Non, c'est la Providence. Le Créateur l'a envoyé nous aider dans cette épreuve. Donc vous avez changé d'avis à mon sujet. J'avais tort. Qui sait si j'ai raison maintenant? Quoi qu'il en soit, je ne peux pas nier que vous étiez exactement ce dont on avait besoin à ce moment-là. La brèche est toujours là, et votre marque est notre seul espoir de la refermer. Ce n'est pas à vous d'en décider. Vous savez de quoi il s'agit, chancelier? Une ordonnance de la divine qui nous autorise à agir. À partir de maintenant, je déclare la renaissance de l'Inquisition. Nous refermerons la brèche. Nous trouverons les responsables et nous rétablirons l'ordre. Avec ou sans votre approbation. Telles sont les instructions de la Divine. Trouvez ceux qui accepteront de se dresser face au chaos et refonder la première Inquisition. On n'est pas prêt. On n'a ni dirigeant, ni effectif, ni le soutien de la chanterie. Nous n'avons pas le choix non plus. On doit agir immédiatement, avec vous à nos côtés.
Si vous cherchez vraiment à rétablir l'ordre. Oui, c'est le but. Aidez-nous à régler ça avant qu'il ne soit trop tard. اوكي شنو غادي يطرح دابا الدراري؟ شي سينيماتيك واقع لي جاي في الطريق. اوكي الدراري على سلامتنا. دونك جو بونس انه دابا بعد ممكن نقولوا مرحبا بنا في دراغون ايج انكويزيشن. اوكي كتشوفوا انه تزادت واحد لاجوج ديال الانفلونس يلا فيها واحد غادي نفهموا اشنو هادشي من بعد لانه حنا كيف ما تشوفوا يلا بادين في لوجو. دونك مازال قدامنا طريق طويل بزاف باش يلا نوصلوا لافان وباش تعرفوا على بزاف ديال الحوايج. سو اول حاجه غادي نديروا غادي نحاولوا نديروا التراك ونمشيو نشوفوا لا كارت باش نشوفوا اشنو هما لي ميسيون اللي عندنا اللي ممكن اننا نديروهم. سافور لا دونك اولا عندي ثلاثه ديال لي ميسيون هنا. عندنا لونطوندونت خصني نقد نمشي عندها. عندي كريم دو لا كريم دو دارس ديال الميسيون. ممكن اني نسيليكسيون لي ميسيون نعرف شنو كاين. اوكي بارلي ا لونطوندونت بارلي ا لابوتيكير. اوكي هاد كريم دو لا كريم سميتو دو دارس فيها بزاف ديال هي اون فان كونت ميسيون سكوندير وحده على ما فهمت دابا. وفيها بزاف ديال لي فولي. فيها الفولي الاول انني نهضر مع لانطوندونت وفيها الفولي الاخر نهضر مع لابوتيكير اللي هو الفارماسيان او نقدو نقولوا انه واحد سميتو واحد الشخص اللي عنده مع لي بوسيون الى اخره. ونهضر مع لو فورجورون الحداد جو بونس هادوش معاهم ولا لا. كونيتر لينمي هادي بوحدها. هادي سونتر دو كوموندمون اذا هادو بوحدهم. اوكي هادو ابار ادمينيرف علاش عاطين فيها هاد اللعيبه ديال الفي جو سي با اش مديرين فيها. اش ديك دوني اش دوني ا مينيف ان اوبجي ا ايتيدي. اوكي خصنا نلقاو لي شي اوبجي باش ايتيدي مثلا. اوكي ارون نو نمشيو نشوفو بعدا هاد لا كريم دو لا كريم دو دارس. بوتيتر اننا نقدو نكملوها كامله في هاد الحلقه هادي. جو سي با شحال الوقت ديال الوقت اكزاكتومون. نحاولو نديرو بقى تقريبا 22 دقيقه اسبيرون اننا نكملوها كامله. هادشي اللي غادي نحاولو نديرو. ليتس جو. بطبيعه الحال كيبان لي انه يمكن كاين النيفو اللي خصنا نقدو او لا خصنا نديروه خصنا نمشيو نكملوه يعني ناخدو البوان دو كومبيتونس نحاولو نستعملوه رابيدمون. شنو غادي نديرو جو سي با اكزاكتومون. نحاولوا نكملوا في هاد لي سميتو في هاد اللعيبات ديال الفيرتيفيتي. نحاولوا بوتيتر ناخذوا
ناخدو هادي ديال سميتو ديال النيجليجونس باش يبداو ينيجليجيونا لي زينمي اولا لي سكيف. ناخدو النيجليجونس فوالا فوالا بودر فولونسي اون بوانيي دو بوسيير سومنيفير على فيغور دو لينمي بور لاندورمير بوندون اون كورت دوري. مزيان هادي باش نهبطو من هاد النيجليجونس نهبطو لهادي غادي تبدا تنعس بنادم باش تخلي لي زوطر يقدو يقتلوهم او يتعاملوا معهم بشكل اسهل. سو ليتس جو كيف ما قلنا ما نضيعوش الوقت. اذا غنبداو باول وحده حدانا هي لانطوندونت غنمشيو عندها النيشان فوالا هي. Si vous êtes là pour faire le ménage, S vous donnera un balai et un seau. Si quelqu'un vous traite d'oreille pointue, venez me voir. Oh, c'est vous. Prenne, intendante de l'Inquisition. Je fais tout mon possible pour approvisionner ce bazar. Si vous trouvez ce qu'il me faut pour mes réquisitions, je vous serai reconnaissante de me l'apporter. Ok, parlez-moi des réquisitions. Vous avez parlé de réquisitions. De quoi est-ce qu'il s'agit exactement? Je fais marcher l'Inquisition avec ce qu'on a, mais on n'est pas une vraie armée. Comme on manque de matériel, j'ai mis en place une liste de réquisitions pour tous ceux qui pourraient nous aider. Tenez, regardez. Si vous trouvez du fer et une bonne source de bois, Harith pourra peut-être fabriquer de meilleures armes pour nos troupes. Ok, comment passer une commande? J'ai des matériaux pour une commande spéciale. Est-ce que je vous les donne? Apportez-les là-bas. L'un de mes gars les prendra ou il notera ce que vous avez trouvé. Ok, au revoir. Au revoir. Que le créateur vous garde. اذا هاد لانطوندونت هي بالعربيه هي المزوده او الفورنيسور ديال المواد الاوليه والاسلحه بالنسبه لهاد الانكيزيسيون. بون فرصه باش غادي نهضروا على الانكيزيسيون ان شاء الله. مي كنشوفوا هنا ممكن ان انسبكتيو هادوك لي ريكيزيسيون اللي مطلوبين عندنا نيسيسيت سورس دو بوا واحد ونيسيسيت فيغ خمسه. اوكي اذا هادشي خصنا نقلبوا عليه باش يلاه نصايبوا هاد السيف هذا اللي غادي يبداو يستعملوه الجنود ديال سميتو الجنود ديال الانكيزيسيون. اوكي نمشيو ناخذوا لا ميسيون سكوندير الاخرى باش ناخذوا كلشي ونمشيو نقضيو الغرض ونمشيو نقلبوا على داكشي في مره. اوكي شنو كاين هنا؟ اوكي بلانش نديرو بحال هكا نشوفو واش كاين شي حاجة. كاين شي حاجة هنا؟ اوكي نمشيو نهضرو مع هاد الشخصية الأخرى اللي كاينة هنا اللي في لابوتيكير أو في لافارماسي. اوكي قالك خاصك فاش تلقى لي غوسيت وداكشي فانت كتجي هنايا لي غوسيت ديال لي بوسيون بطبيعة الحال فانت كتجي هنا باش تحاول تستعملهم. اذا في هذيك الهضره اللي كنا تكلمنا عليها تاع انه خصنا اوكي هذه غتكون شي اوبسيرفاسيون جوغ دو بو نورمال. بدات الحاله ديالتنا كتستقر ريسبيراسيون ستابل توجور با دو رياكسيون دوز مينيم ديكستري ديال فيدي بور فافوريزي سون ريتابليسمون. اوكي الحاله ديالتنا بدات كتستقر بوكو داجيتاسيون شارابيا سور ديزيو ترو نومبرو. اوكي اذا كي هذاك الحلم اللي حنا عشناه في الاول تاع تابعين هذوك لي زاغيني او هذوك سميتهم البصيحات او العناكب باسكو عندهم بزاف ديال العينين فهي كانت كتهتهت كيف باش نقولوا حنا بالدارجه كتهتهت وهي ناعسه وتتقول وكتهضر على دوك العينين الكتار اللي تابعينها كيلكو شوز سور لي زومبر انكوراجون encourageons l'année de la dite de Tessie. Dites à Segrit de ne pas compter sur mes baumes à l'avenir. Ok, et d'un Adan ou Alexandre Hadromé, ou les filles, ou les endos la mission. Regardez qui nous revient d'entre les morts, une fois de plus. Merci. Je vous remercie pour tout ce que vous avez fait pour moi. Oui, bon, vous me revaudrez ça en remettant le monde en ordre. Je m'appelle Adan. Mon rôle est de m'assurer que notre petit groupe soit approvisionné en potions et en élixirs. Même si la chercheuse Pentagast ne semble pas se soucier qu'on ait ou non les ressources nécessaires pour le faire. Ok, donc tu as besoin de l'aide, je pense. Est-ce que je peux faire quelque chose pour vous aider? Pour ce qui est du travail brut, on se débrouille. Vous avez mieux à faire que de vous occuper de moi. Tout ce que je regrette, c'est de ne pas avoir trouvé les notes de Maître Tegen. Ce vieux bougre travaillait sur un projet spécial. Il est mort au conclave et ses notes n'étaient pas ici. Je les chercherai bien, mais je passe tout mon temps à soigner les blessés.
اوكي اذا هذا محتاج دي نوت خصني نحاول نقلب لي عليهم. اوكي اعطاني غوسيت غوسيت ديال ريجينيراسيون نحاول نفوي هادشي. اوكي سينتور دو ريزيستانس سبيريتويل هاشيت دي كومور. اوكي ناخذ هادشي تنحاولوا نستعملوه. شوفوا هنايا ايكيبي لي بوسيون. شوفوا هنايا اتريبيسيون اي رومبليساج دي بوسيون. حق نسيت واحد المساله هذه كنت لاحظت حتى درت المونتاج ديال الحلقه اللي فاتت سي كو بالنسبه للسولاس لوماج فهذاك لاطاك الاخرى اللي كانت بانت لينا على شكل واحد البقعه في الارض سيتون اتاك دو زون ماشي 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 واحد ليفي ماجيك ديال السوان. انا حيت ما قريتش زربت شويه ما قريتش هذاك الشيء اللي مكتوب باسكو كانوا خرجوا ليا ديتاكتيسيال على لاطاك دو زون خاصك كومسا تحطها فين كاينين بزاف ديال لي زينمي باش يلاه كاملين يدوز عليهم ليفي ديالها. مي بون اون فان دو كونت انا ما قريتوش وقلت لكم باللي راه ست افي ماجيك ديال سميتو اولا صور ماجيك ديال كوراتيف اولا يعني كيرجع لك لا سونتي. دونك فكنعتذر على الزربه سي حد الزربه. فو بوفي ايكيبي او ريابروفيزيوني دغي ابروفيزيوني دائما كتجي مشكله مع الدارجه فاش كتكون كتهضر بالدارجه وكتبغي تسويتشي الفرونسي كتجي مشكله دائما كتبغيش تخرج. انا دائما كنستعمل هذيك غافي طاي حيت كتجيني ساهله. كتشوفوني بعض المرات حتى كنبغي نقول غي ابريفيزيون غي اب احنا دابا داوين عليها غي ابريفيزيوني خلينا بلا ما نهضروا عليها غافي طاي مو احسن طرافي طاي راسك احسن باسكو كتجي ساهله مع الدارجه فاش كتكون كتهضر بالدارجه باسكو كاينين لداخل كاينين دي توش باش كتبغي تقلب الفرونسي ولا تقلب اللونجلي خاصك نورمالمون تورك عليهم باش يلا تبدا باش تقلب المخارج ديال الحروف حيت المخارج ديال الحروف ديال الدارجه في شكل مخلطين بزاف. اوكي فو بوفي ايكيبي او غافيطاي لي بوسيون سو غافيطاي دي بوسيون دو شاك مومبر دو فوتر جروب او سو غافيطاي اون بوسيون بور شاك مومبر دو فوتر جروب. حنا صدقنا مبدلين الجمله كامله باش يلاه ما ندخلوش في هذاك المشكل. لي بوسيون كوراتيف اون هو du menu radial se remplissent automatiquement et gratuitement. Mais toutes les autres, voilà, les potions curatives qui amènent le rose sont gratuitement, automatiquement. Mais les tijihinaires. Les autres potions nécessitent des herbes pour être à nouveau remplies. Voilà. Il y a des trop d'élevés. Les potions curatives qui amènent le rose sont fiches tijihinaires pour faire le ravitaillement d'elk. فهم ترجعوا اوتوماتيكمون تيعمروا 8 على 8 الوغ كو لي بوسيون الاخرين اللي غتيكيبيهم عندك الحق تيكيبي ثلاثه ديال لي بوسيون فقط. فلي زوطر بوسيون خاص يكونوا عندك لي زانغريديون ديالهم اولا المقادير ديالهم باش يلا باش يلا تعاود ترافي طيهم. اوكي غنديروا فحال هكا هذه فيد نشوف واش ممكن نديروا فيها شي حاجه اخرى. اوكي اذا عندي ممكن ندير اون بوسيون دو ريجينيراسيون فوالا هي اللي عطاها لي دابا فاش هضرت معاه لو كادو اللي عطاني. اشنو تيخصها؟ تيخصها اون ايل فيدي فوالا باش يلا تاخذها. Restaure 25 points de santé toutes les 2 secondes pendant 60 secondes. 60 f 2, يعني غتعطيك 120 يعني كترجع لك اون توتال 120 points de santé. Voilà. أولا لا بون غتعطيك 26 في كل 2 secondes pendant 60 secondes يعني عندك 30 في 26 فوالا 30 في 26 بون عندك واحد واحد الحجم كبير ديال السونتي اللي غترجع لك. اوكي ذاتس جود. Utilisez le left stick pour sélectionner la potion que vous voulez attribuer ou d'Akshi. Ok, voilà. Et donc, nous avons fait l'équipe. Voilà le remplissage hein, pour sélectionner, puis appuyer sur pour remplir. Voilà. Nous avons fait l'X pour t'amener. Nous avons fait l'Y pour générer le stock كامل في مرة. فوالا غنديرو فحال هكذا فوالا الا درت الاكس كتعمر غير مره واحده فوالا كتشوفو هكذا الا درت هكذا غتعمر كامله فوالا. اذا الالفيدي هذوك لي بلونط اللي تنجمعو فهم مهمين بزاف ذاتس جود. مساله اخرى اللي كنت مزبلها فيها في الحلقه اللي فاتت سيكو كنت كنخرج خاصني نخرج من البيرسوناج بعد نمشي نعزل البيرسوناج الاخر باش نيكيبي لي سلاح ولا شي حاجه فما شفتش انه في التحت راه كتبان لكم شونجي دو بيرسوناج غير بالديريكت باد كطلع الفوق ولا التحت فانت كتبدل لو بيرسوناج ديالك. مثلا هو فاريك ما عندوش لا بوسيون جينيراتريس ممكن حتى هو نيكيبيها ليه فوالا نجي هنايا وندير اسيني اون بوسيون نعطيه حتى هو هادي فوالا. كتشوفوا انه كل بيرسوناج خاصك تكونستيتي لي ستوك ديالو بوحدو. ممكن دابا فاريك عندنا فاريك ايلانا ندوزو لسولاس حتى هو ندير ليه في حكا ونديروا ليه البوسيون ريجينيراتريس حتى هو
ونطلعوا ثاني لكاساندرا ونديروا لها التراك ونعطيوها حتى هي البوسيون. فوالا اذا كتشوفوا حنا دابا كنستافدوا تنتعلموا الابجديات او لي زابي سي ديال لي زابي سي ديال لوجو. ليتس جو. اوكي نشوفوا هادي اميليوري دي بوسيون. هنا خصني نتعلم ان اميليوري لا بوسيون، يعني هذيك لا بوسيون اللي عندي كنزيد ليها في لي زاتريبي ديالها اولا في اولا في الخصائص ديالك. جو بونس اننا كنضيعوا شويه ديال الوقت، مي بون باش يلا نفهموا لو جو مزيان. قالت لنا غير 11 دقيقه، معناها اننا ما غاديش نكملوا هاد الميسيون كاملين هاد الليله هادي. دونك غادي نحاولوا نديروهم ان شاء الله في الحلقه الاخرى، دونك يكونوا ايباربيين اولا موزعين على جوج ديال الحلقات. نحاولوا نديرو فيهم الميسيون سكوندير كاملين على راحتنا ونفهموا لو جو لي زابي سي ديال لو جو، باش ان شاء الله ملي من بعد ملي نطلقوا في لي ميسيون ديالنا نكونوا عارفين شنو كاين. ما غاديش نحتاجو نبقاو كل مره ندخلوا احك هادي من هنا ولا هذيك من ليه. سون فوالا، اذا لي بوسيون كاين عندنا كوراتيف وريجينيراتريس. الا درت جو بونس ريستور انستانيمون هادي بعدا كتريستوري انستانيمون، يعني في مره وحده كتعطيك 385 بوان. جو بونس الا درنا ليها لاميليوراسيون فغادي تزيدك نيفو اخر، يعني تولي تريجينيري فوالا كتزيدك 50، يعني 50 على 385 غتولي 400 وشي حاجه، 430 ولا شي حاجه بحال هكذا. غادي خصني ليها شحال قبل ما نمشيو؟ خصني ليها 29 الفيدي، دونك خصني نجمع بزاف ديال لي زيلفيدي. هذا لو نيفو 1 ديال لاميليوراسيون. بالنسبه سميتو البوسيون ريجينيراتريس او لا دو ريجينيراسيون، فهي محتاجه 18 الفيدي زائد واحد الفيدي رويال، واحد النوع معين ديال الفيدي اللي هو بلوغاخ. اوكي وفيه بزاف ديال لي نيفو اللي اوكي سوان دو بروكسيميتي دي زوينه، يعني حتى هذوك لي جون اللي حداك حتى هما وقيله ممكن يتافيكتاو بالريجينيراسيون. دونك فوالا، اذا حنا خدينا دابا فكره عامه اللي فورتيفيون مازال ما عندناش اللي داكشي ديالهم، اللي كروناد مازال ما عندناش. دونك فحنا الدراري بدينا تناخذوا فكره عامه على لو جو ديالنا وعلى كيفاش ممكن اننا نتفاعلوا مع سميتو مع الميزات المختلفه ديالو. دابا شفنا لي بوسيون، شفنا المهمه الاولى اللي تعطينا ان نقلبوا على الحديد ونقلبوا على السورس ديال لو بوا اللي غنمشيو نحاولوا نديروها. غادي نحاولوا نتكلموا مع سولاس نشوفوا شنو بغا يقول. Envoyé pour assurer notre salut à tous. خليني نشرب الماء بعد نهضر معك. سابرومي نضحكوا شويه. Il ne me manque plus qu'un beau destrier. Un griffon serait parfait. Mais hélas, ils sont éteints. Plus sérieusement, la forme est aussi importante que le fond. J'ai voyagé dans les profondeurs de l'immatériel. De ruines antiques en champs de bataille, pour voir les rêves de civilisation perdus. J'ai assisté aux affrontements sanglants entre des armées d'esprits rejoignant des guerres passées, fussent-elles célèbres ou oubliées. Chaque grande guerre a ses héros. Je me demande simplement quel genre vous serez. Vous étudiez les ruines. Comment ça, de ruines en champs de bataille? Chaque édifice qui parvient à résister à l'épreuve du temps a une histoire. Chaque champ de bataille est empreint de mort. Tous deux attirent les esprits. Ils s'appuient contre le voile et affaiblissent la barrière entre nos deux mondes. Quand je rêve en ces lieux, je voyage dans les profondeurs de l'immatériel. Je peux retrouver des souvenirs que nul autre être vivant n'a jamais vus. Je ne savais pas qu'on pouvait aller aussi loin dans l'immatériel. C'est incroyable. Merci. Ce n'est pas un sujet d'étude des plus communs, bien sûr. Ce n'est pas aussi tape à l'œil que le feu ou la foudre. L'excitation qu'on ressent en découvrant un rêve vieux de 1000 ans, je ne l'échangerai pour rien au monde. Dans ce cas, je vais rester. Au moins jusqu'à ce que la brèche soit refermée. Parce que vous pensiez partir? Je suis un apostat entouré par les forces chantristes au beau milieu d'une rébellion de mages. Cassandra est bien obligeante. Mais vous comprenez ma prudence? اوكي اذا هو خايف على راسو. اشنو نشدو فيه شويه فيت موا كونفيونس. Vous êtes venu nous aider Solas, je ne les laisserai pas s'en servir contre vous. Que pourriez-vous faire? Ce qu'il faudra. OK. Pour l'instant, espérons que les mages ou les templiers aient le pouvoir de sceller la brèche. OK بدا كيرمش في عويناتو مسكين. اوكي
اذا هضرنا مع سولاس، جو بونس كاين واحد السيني اخر حتى هو لهي، جو بونس غادي يكون فاريك هذاك وين يقدروا نهضروا معاه لهي. اوكي نمشيو نهضروا معاه حتى هو. ها هو فاريك، فاريك غادي يبدا يشد فينا، هو غيشد فينا مش حنا نشدوا فيه. بون maintenant que Cassandra ne nous entend plus, vous vous sentez comment? Parce qu'il n'y a pas si longtemps, vous étiez la criminelle la plus recherchée de Tedas. Et maintenant, vous rejoignez les armées des fidèles. La plupart des gens auraient étalé ça sur plusieurs jours. Ok, le même lecas mis à Tedas, خصنا نحفظوها. أنا خصني نحفظها parce que كيف ما قلت لكم كنسل اللي نوم بزاف. Ok, شد فينا قلنا باللي راه سميشو باللي حنا كنا اكثر شخص روشيرشي ودابا حنا اكثر شخص تيتم التبجيل ديالو. اوكي غندير لي شويه ديال الدراما. Je ne veux même pas penser à tous ceux qui ont perdu la vie sur cette montagne. Beaucoup de braves hommes et femmes n'en sont pas revenus. Ça fait des jours maintenant qu'on voit sortir de la brèche des hordes de démons et je ne sais quoi d'autre. C'est pas ce qu'il y a de mieux pour le moral des troupes, vous voyez? Je ne sais pas comment c'est possible d'aller là-dedans et d'en ressortir vivante. Ouah, صراحة أنا ما عرفتش داكشي كيفاش داير، ولكن أجي علاش ما نسولوكش أنت؟ Si c'était si terrible, pourquoi êtes-vous resté? Cassandra vous a dit que vous étiez libre de partir. J'aime à penser que je suis quelqu'un de foncièrement égoïste et irresponsable. Mais là, des milliers de gens sont morts sur cette montagne. J'ai failli être l'un d'entre eux. Et maintenant, il y a un trou dans le ciel. Cette fois, je ne peux pas tourner les talons et laisser les choses se régler d'elles-mêmes. OK, إذن هو تعرف أنه أناني، ولكني هذه المرة ما قدش يفضل راسه على قدام هذوك الناس كاملين اللي ماتوا. Nous devons refermer la brèche. Le plus tôt sera le mieux. À supposer que ce soit possible. Si l'occasion se présente, vous feriez peut-être mieux de fuir. J'ai écrit assez de tragédies pour savoir où tout ça va nous mener. On manque pas de héros, je le sais bien. Mais ce trou dans le ciel, ça dépasse tous les héros réunis. C'est un miracle qu'il nous faut. Ok, إذن فاريك فهو c'est un bard, كيف ما تنسميهم أو كيف ما تسميهم. لي بارد هما دوك الحكواتيين قد نقولوا بالعربية اللي تيبقاو يعودوا القصص ديال الأبطال وداك الشيء. وهو قال لها بلي أنا كتبت بزاف ديال القصص ديال لي هيرو وكانوا تراجيك، يعني كانوا دراميين في لافان ديالهم، يعني ماتوا هذوك الأشخاص. وباللي قال لها عشت ما يكفي من هذوك سميشهم لي دراما باش ولي تراجيدي باش نقول لك راه هادشي فايت القدره ديال لي زيرو ميم، خاصو معجزه باش الله يسالي هاد المشكل هذا ديال هذيك لابريش اللي كاينه ما بين العالم لي ماتيريال والعالم الماتيريال. دونك فهو كوم ميم مازال ما تيقش في القدره ديالتنا على اننا نقدو نسدوها. اوكي نشوفو هنا لو ماباغي داندراستي، لو فيو ماباغي داندراستي اباغي دون لو كونتيك. اي سي فو دوموندي او بون سور ايل فو ديرون que c'est des bobards. Ok. Ok. Il y a une dire fait le chant, voilà, c'est un chant. Chant de taverne populaire à Ferelden. Quoique historiquement improbable. Ok. مي بون عطانا شي لعيبه، عطانا شي كيت جو بونس. نمشي نشوف هكا في لو جورنال. لي نوت دو متر خصنا نقلبو عليهم هادو بين دي تيغين. ريكيزيزيون دارم كونيتغ لينمي، هادي مازال مشفناش. كريم لا كريم دو دارس، هضرنا مع لانتوندونج، هضرنا مع لابوتيكير بارلي او فورجيرون مازال لينا. شكون اللي قلنا باقي لينا؟ لي نوت دو متر ها كونيتغ لينمي. فوالا قالك دوني ا مينيف ان اوبجي ا ايشيدي. هاد لوبجي مين غادي يجينا؟ جو بونس خصنا نتلاقاوه. بون هذيك اللعيبه اللي قريناها هاد لو شون فهو تيتحسب تا هو بحال شكل دي كوليكتيف اللي خاصك تحاول تشوفه. اوكي ليتس جو، شوف الوقت شحال. اوكي بقات جوج دقائق الدراري. هضرنا بزاف وما هضرناش على لانكيزيسيون وداكشي، غادي ان شاء الله نحاولوا نهضروا عليها في البداية ديال الحلقه الماجيه. استغفر الله، حنا دابا غنحاولوا غير نمشيو نهضروا مع لو فورجورو باش نفضيو معاه، باش هاد الحلقه كومون نكونوا هضرنا مع كاع هادوك لا كريم دو لا كريم ديال دارس.
Ok, je n'ai ni bras de pourpoint d'éclaireur. Ok. Je pense que c'est un chicken qu'il faut mieux rappeler. Et ça fait quoi de vous, Hansburg? Voilà. D'agrobus, schéma, peau de druffle, peau de cochard, onyx. Acheter et vendre, je vais acheter ou bien je vais dire que je vais fouiller ou bien. بيعوا اشتريت الحلقة الماجية ان شاء الله او للصناعة الحلقة الماجية ان شاء الله نحاولوا غير نهضروا معه vous attendez je m'appelle Harit et vous tout le monde sait qui vous êtes comment vous trouvez le nouvel équipement plutôt bien solide et chaud c'est parfait tant mieux le monde est devenu fou les armures et les lames toutes faites ça va bien contre les bandits mais c'est pas des bandits qu'on combat. Mon équipement vous protégera des démons, des apostats et de tout ce que le monde mettra sur votre route. Vous avez besoin d'un ouvrage personnalisé, une commande spéciale. Apportez-nous le matériel et on chargera du reste. Ok, donc je pense que tu as amélioré le matériel. Vous pouvez m'aider à améliorer mes armes et mon armure? Oui. Si vous trouvez une nouvelle pièce, une spalière ou des jambières, on s'occupera de vous. Vous pouvez pas changer la garde de votre épée sur le champ de bataille. Apportez-la à nous et on vous fera ça bien. اوكي اذا فهو تيقدي اميليوري لك لي زارم ولكني بشرط انك تلقى الاجزاء اللي ممكن تاميليوري بهم بحال مثلا لي سبالير مثلا لي سبالير هما دوك اللعيبات ديال الكتف فانت ممكن مثلا تزيدهم على هاد اللبسه ميم اللي انت لابسها وكتزاد في الريزيستونس ديالها ومثلا في لي زاتريبي ديالها مي خاصك تلقى لي سبالير ديالها اللي تيتناسبوا معاها جونس هذا هو لو سيستيم اللي غادي يكون فانت فاش تلقاهم خاصك تجي عند حداد باش يلاه يصايبهم لك سكيفي فهاد الشيء تيرجعنا للفكره اللي كنت تكلمت لكم عليها في الاول انه واش غادي يكون عندنا ان ار بي جي اللي تيعطيك تكرافتي وريفر يو ار يعني فين ما كنتي تكرافتي اولا خصك سال الوقت اولا خصك تجي لشي بلايص معينين تكرافتي فيهم بحال مثلا هنايا فهذا هو السيستم اللي عندنا فانت خصك تجي عند لوكال ديال حداد باش يلاه دير لي كرافتشين ديالك اولا تصايب الادوات ديالك اولا اللبس ديالك اوكي فو بوفي فو زافي دي موديل اخر سؤال قبل ما نمشي Commencez par quelque chose de simple. Pensez à votre sécurité. Allez voir sur la table là-bas. Et on en discutera. Vous aurez besoin de matériaux. On devrait avoir ce qu'il vous faut dehors. OK, اذا عطانا موديل ديال بوربوان ديكليرور هو اللي ديجا انا لقيتو نيت في داك الصندوقه في شويتها. دونك غادي نديرو لي اورفوار وتنتوما الدراري غادي نقول لكم اورفوار دابا. نتمنى ان بطبيعه الحال ان الحلقه عجبتكم. حلقه اللي حاولنا نبعدو فيها على القصه الاساسيه فاحنا حاولنا فقط اننا نمشيو نمشيو نقلبوا شويه في هاد التشي كومبمون اولا في هاد الفيلاج الصغير نحاولوا نشوفوا اشنو كاين فيه بطبيعه الحال اوكي هنا ما كاين حتى شي حاجه تشويه اوكي ما كاين حتى شي لعبه هنا دونك ففوالا حاولنا اننا نتعرفوا على لونتوراج اللي حدانا تعرفنا على لو سيستيم ديال لي بوسيون كيفاش تعاود تعمرهم كيفاش تزيد بوسيون جديده الى اخره تعرفنا دابا على السيستيم ديال الحداده واخا حتى مازال ما استعملناش مي تعرفنا عليه تعرفنا كذلك على ليكيت سكوندير مع هذيك لانطوندونت اللي عطاتنا واحد المجموعه ديال لي زانغريديون اللي خصني نجيبهم ليها اولا نفورنيهم ليها باش يلاه نصايبوا واحد لارم جديد اللي غادي ايكيبيوه كاع الناس ديال لارمي ديال لانكيزيسيون سو فوالا تعرفنا على مجموعه ديال الحوايج جداد هضرنا مع فاريك هضرنا مع سولاس دونك درنا حوايج جداد اللي بعد شويه على القصه الاساسيه مي اللي تيخليو لو جو كيبان بلو فيف وواقعي اكثر وتيخليك تندمج شويه في القصه سو نتمنى الحلقه عجبتكم بطبيعه الحال نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الماجيه اللي فيها غادي نحاولوا ننفذوا هذوك المهام اللي معطيينا دابا باش نساليوهم كاملين بوكليوهم وان شاء الله نحاولوا نطلقوا سميتو المهمه الاساسيه الجديده جو سي با الحلقه الماجيه واش غادي يكفانا الوقت فيها ولا لا مي بون حنا غادي ناخذوا راحتنا باسكو لي ار بي جي از باوت انك تكون بحكا على راحتك ودير كل شيء مزيان باش في الاخر تحس براسك انك عشتي لا فري اكسبيريونس ديال لو جو واللي بطبيعه الحال هنا في دراغون ايج اكوزيشن تبان انها غتكون شي حاجه اللي زوينه بقى لي اقول لكم تهلاو في راسكم تلقاو ان شاء الله في الحلقه الماجيه السلام عليكم